السلام عليكم. عنا اليوم من جنينتي الصغيرة طلع عندي زعتر، الحمد لله ما شاء الله. الزعتر الأخضر في عدة أنواع وعدة أشكال. هيدا النوع اللي طلع عندي، طبعا أنا زرعت شتلي من فترة طويلة وهلأ مشي الحال. وهيدا النعنع كمان كتير مبسوطة فيهم. قبل مرة عملت منقوع النعنع للسعلة، وهالمرة حأعمل منقوع الزعتر. بحط كم ورقة وما بنغليه ابدا، لانه ما لازم يعني ينغلى، وبتروح كل فايدته، بتطير الزيت اللي المفيد من قلبه. بننقعهم بمي سخنة لمدة 10 دقايق تقريبا، لازم يتغطى. ومن بعد 10 دقايق او 8 دقايق بينشالوا، بينحط عسل اذا بتحبوا تحلوه، والعسل الطبيعي كمان كتير منيح للسعلة وللقريب. انا لانه تعبانة شوي وصوتي تعبان، فعملت هيدا المنقوع، حبيت انه شارككن فيه. كتير بيطلع طيب، كتير مفيد للكوليسترول، لنبض القلب، للسعال، لأشياء كتير كتير مفيد الزعتر. إن شاء الله هالفيديو يعجبكم، ما تنسوا لايك واشتراك. السلام عليكم.